السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. النهارده هحلل عرض فرايدي نايت سماك داون، بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. وخلونا نبدأ. افتتح العرض ب أوستن سيري داخل مع جريسون وولر. هيلعب المفروض مباراة جريسون وولر ضد كاميرون جرايمز، لكن وكاميرون جرايمز دخل اعتدى عليه جيمي أوسو وسولو سيكوا، وطلعوا على الحلبة لقوا إن بول هيمن مستنيهم في الحلبة. فبول هيمن اتكلم، لقى ان الناس بتعمل بو على بول هيمن والبلاد لاين، فبيقول لهم انتوا بتعملوا بو ليه؟ مش احنا الناس السيئة هنا. الشخص السيء هنا هو نيك ألديس، لان هو الاسبوع اللي فات عمل مباراة رباعية في الرويال رامبل ما بين رومان رينز و ال اي نايت، ايجي ستايلز وراندي اورتن. وهو بيأكد وعايز يأكد إن يخلي رومان رينز يخسر اللقب بتاعه، لكن هو مش هيخسره. فنيك ألدس يمسك المايك من بول هيمن ويقول له الماتش ده مهما حاولت تعمل مش هيتغير، لأن خلاص إن الموضوع ده انتهى، والماتش هيحصل. بالنسبة للحاجة التانية، المين ايفنت، أنا عارف إن أنتوا بتحبوا كبلاد لاين تكونوا في المين ايفنت. في المين ايفنت النهاردة هيكون برضو موجود البلاد لاين، لان ال اي نايت و ايجي ستايلز وراندي اورتن هيتحدوا مع بعض وهيلعبوا ضد جيمي اوسو وسولو سيكوا ورومان رينز. فبول هيمن قال له انت عارف اكيد ان رومان رينز مش موجود هنا. فنيك الدس قال له خلاص انت معاك فرصه لحد اخر الليله، لحد المين ايفنت، تجيب شخص ثالث يلعب مع جيمي وسولو. لو ما لقيتش فبالتالي هتكون 3 ضد 2 في مباراة هانديكاب ماتش. وسابهم ومشي نيك ألدس. رحنا بعد كده خلف الكواليس لبول هيمن واقف مع جيمي أوسو وسولو سيكوا. فجيمي أوسو بيقول إن أنا قلقان من المباراة دي، وممكن ما يكونش في حد إن هو يعمل تاج تيم معانا. فبول هيمن قال له ما تقلقش، في ناس كتير في الروستر وكلهم يتمنوا إن هم يكونوا مع البلاد لاين، فما تقلقش من الموضوع ده. فجيمي اوسو قال له انا قلقان، ايه رايك انت يا سولو؟ سولو قال له انا ما بقلقش خالص. ورحنا بعد كده لمباراه بين ال دبليو او ضد انجل وهومبرتو اللي كانوا داخلين مع سانتو اسكوبار. اتلعبت مباراه والفريقين كويسين بصراحه، عملوا مباراه كويسه ممتعه. والهاي فلايرز هم اصلا هاي فلايرز يعني رائعين بصراحه. شفنا اثناء المباراه دخول كارليتو، دخل اعتدى على سانتوس اسكوبار وضربه. فاستغل الفرصه انجل وعمل تثبيت سريع وفاز بالمباراه، وفاز فريق انجل وهمبرتو كاريو. ورحنا خلف الكواليس لكارميلو هيز قاعد مع نيك الدس وبيتفق معاه على اساس ايه اللي هيعمله في العرض بتاع سماك داون. فيقاطعهم اوستن سيري وجريسون وولر. فيقولوا لكارميلو هيز انت بتعمل ايه هنا؟ فهو اللي يقول لهم انتوا اللي عايزين مني ايه وبتعملوا ايه هنا. فيحصل مناوشات بينهم لحد ما يتحدد مباراة بين كارميلو هيز ضد اوستن سيري في عرض الليلة. بعد كده نروح لبول هيمن واقف مستني ال دبليو او جايين ومعاهم كارليتو. فيوقف كارليتو ويديله التفاحة ويقول له انا بحاول اخدعك ولا حاجة، لا انا عايزك معايا في مباراة الليلة تقف مع البلاد لاين. فكارليتو قال له انا فعلا متحمس للقتال وان انا العب، لكن كنت كل اللي انا عايزه سانتوس اسكوبار مش حد تاني. وخد التفاحة منه ومشي. فقال له بيقول له التفاحة ديت يعني ده عرض من ضمن العرض اللي انت المفروض لو قبلته تاخدها. بس سابه طبعا كارليتو ومشي. بعد كده رحنا ليه برومو من لوجان بول بيتكلم عن كيفن اونز اللي هو هيلعبه طبعا على لقب الولايات المتحدة. فبيقول ان كيفن اونز انت رابط ايدك، ومفروض ان انت هتستخدم دي كأفضلية في المباراة ضدي، وانا المفروض ان انا احتاج واعمل ارفع دعوة على الموضوع ده. فبيتحجج يعني لوجان بول، لكن قال له ان انا هفوز كده كده في المباراة، وانت وهحاول ان انا افضحك في المباراة دي بقد ايه ان انا بعرف اصارع يعني افضل واحسن منك. بعد كده رحنا لمباراة بين بيانكا بالير ضد بيلي، وشفنا مباراة كويسة بينهم. اللي لفت نظر في الانتباه أثناء المباراة إن بيلي حاولت إن هي تعمل إن ركبتها مصابة علشان
دامج كنترول يساعدوها من ورا الحكم ما يشوف. فدامج كنترول ما عملوش اي حاجه لبيانكا بالير. وطلعت بيانكا بالير كانت بره الحلبه وطلعت ولعبت كملت عادي المباراه وفازت على بيلي. وشفنا لقاء ما بين تايلر بيت وبوتش قاعدين. تايلر بيت بيقول لبوتش انت المفروض ان احنا نوري نفسنا للعالم، وان احنا قد ايه البريتش الناس اللي من بريطانيا يقدروا يعملوا كل اللي نفسهم فيه. فبوتش قال له انا يعني متشكر ان انت ساعدتني الاسبوع اللي فات، لكن انا عارف هعرف اعدي من الموضوع ده بنفسي وهعرف اعتمد على نفسي. فتيلر يعني بيحاول ان هو يحمس بوتش في الاسابيع القادمه والفتره الجايه، لكن بوتش عامل حساب ان هو عايز آه، يعني يهتم بنفسه ومش محتاج مساعده من حد. فهنشوف القصه دي هتودينا فين في الاسابيع القادمه. وشفنا كيفن اونز بيرد على الكلام اللي قاله لوجان بول، وبيقول ان ده دراعي مربوط لان دراعي مصاب، وده المفروض انه يكون في حسن حظك انت، مش في حسن حظي انا، لان دراعي مكسور وبرضه هلعب المباراة ومش هتحجج بأي اعذار. فكده كده انا هفوز عليك. فدعاه برضه ان هو ينضم لي الاسبوع القادم في كيفن اونز شو. دعا طبعا لوجان بول ان هو يكون موجود معاه. ورحنا بعد كده لبيلي داخله تتكلم مع دامج كنترول، بتقول لهم انا حاولت ان انا الخم الحكم على ما انتوا تضربوا بيانكا بالير وتساعدوني. فداكوتا كاي قالت لها احنا شفنا ده بس ما كناش عارفين انت كنت عايزه ايه او قصدك ايه، واحنا قلنا ان احنا المفروض نسيبك تفوزي يعني بنفسك، علشان مش عايزين نتدخل في المباراة ويحصل ديسكواليفيكيشن او اقصاء. فقلنا ان انت تتصرفي بنفسك، وانت كده قلتي ان عندك حلم كبير لينا كلنا، وان كلنا لازم نشيل الذهب او الاحزمه. فانت لازم تعملي كده بنفسك، وحتى كده لازم تفوزي بالرويال رامبل بنفسك برضه. وسابوها ومشيوا. فطبعا نفس القصه اللي هي بيلي يعني متسابة لوحدها من دامج كنترول. فدي شايف ان هيحصل هيل تيرن تقريبا قريب في الفترة القادمة. ممكن في رويال رامبل احتمال، ممكن حد يقلب على التاني، بس اعتقد ان دامج كنترول هم اللي هيقلبوا على بيلي، لان بيلي لوحدها مش هتقدر على دامج كنترول تقلب عليهم كلهم يعني. بس هنشوف ايه اللي هيحصل في الفترة القادمة. بعد كده رحنا لبوبي لاشلي دخل مع ستريت بروفيتس الحلبة اتكلم بوبي لاشلي وقال ان اي او بي وكارين كروس اعتدوا علينا من ظهرنا الاسبوع اللي فات، ولو انتوا عايزين فعلا تلعبونا ومتحمسين وشايفين نفسكم ان انتوا اقوياء، فاحنا واقفين دلوقتي في الحلبة وتعالوا دلوقتي ونلعب مباراة حالا ونشوف مين فينا اللي هيفوز في الاخر. فيظهر له على الشاشة. جه طبعا بول ايرلينج وقف قدام الشاشة بتاعة تايترون وشاور للشاشة. فظهر برومو من كارين كروس وسكارلت. كارين كروس بيقول ان احنا اقوى ومعايا اتنين هنكون فريق، طبعا ايكام وريزر، فريق اي او بي. فاحنا كلنا هنكون فريق محدش هيقدر ان هو يتغلب علينا بسبب الفريق ده، وان احنا هنكون قوة محدش هيقدر عليها ابدا، واحنا اسمنا ذا فاينل تيستمنت. فالاشاعات كانت صح ان هو هيكون اسم الفريق ده ذا فاينل تيستمنت. فهنشوف ايه اللي هيحصل في الاسابيع القادمه. بعد كده رحنا خلف الكواليس لبول هيمن قاعد وعمال بيفكر يختار مين كحد تالت في مباراة المين ايفنت. فجوله بريتي ديدلي قالوا له ان احنا جاهزين. قال لهم انتوا عارفين ان هو المفروض واحد بس اللي محتاجينه مش اتنين. فقالوا احنا ما كناش نعرف ان محتاجين واحد بس، فيس يلا يلا بينا نمشي. فبول هيمن محتار مش عارف يلاقي حد ان هو يقف مع البلاد لاين. وشفنا برضو بول هيمن بيقابل بوبي لاشلي وهو ماشي مع ستريت بروفيتس. فبيقول لبوبي لاشلي انت عارف ان انا ساعدتك قبل كده كتير عبر التاريخ، وان احنا بينا حاجات كتير مشتركة. فانا عايزك تساعدني وتقف مع جيمي وسولو سيكوا في مباراة الليلة في المين ايفنت، وتساعدهم في مباراتهم الليلة. فبوبي لاشلي قال له انا الموقف الوحيد اللي انا هقرب فيه من البلاد لاين هيكون وانا واقف قصاد رومان رينز. وسابه طبعا ومشي. فكله عمال بيحاول، بول هيمن مش لاقي حد. رحنا بعد كده لمباراة بين كارميلو هيز ضد اوستن سيري، وكانت المباراة ماشية كويسة لحد ما شفنا الاتنين وقعوا من الحبل الثالث.
فالاتنين تقريبا كده الوقعة كانت غلط، فأوستن سيري يعني المفروض كان هيعمل حاجة وما عملهاش، فالحكم لغى المباراة، وقف ونده للدكتور، وشفت الدكتور رايح لأوستن سيري، ما راحش لكارميلو هيز. فمش عارف دي سيناريو ولا حقيقي، بس أعتقد إن هو حقيقي، لأن لو سيناريو مش هيقفلوها بالقفلة دي يعني. وتحدد الأسبوع القادم مباراة على ألقاب التاج تيم للسيدات بين البطلات كاتانا تشانس وكايدن كارتر ضد ايلا دون والبا فاير. وبرضه هتحدد الأسبوع القادم هيكون في توقيع العقد أو الاتفاق بتاع مباراة الرويال رامبل ما بين رومان رينز، ال اي نايت، اي جي ستايلز و راندي اورتن. وبرضه اتحددت في فقرة الأسبوع القادم الكي او شو، طبعا هيستضيف كيفن اونز لوجان بول. ورحنا بعد كده لبول هيمن جاي يبلغ جيمي اوسو سولو سيكوا هو عمل ايه. فجيمي اوسو بيقول له انت اخترت مين هيكون معانا في الفريق وهيساعدنا. فبول هيمن قال له انا لفيت على كل مصارع موجود في الروستر، وكلهم رفضوا ان هم يقفوا معاكم ويساعدوكم. فانا عندي واثق فيكم، وعارف ان انتوا هتقدروا تتغلبوا على الماتش ده بسهولة، ان انتوا الاتنين لوحدكم في مباراة هانديكاب. فجيمي اوسو قال انا قلقان، فسولو سيكو قال له انا برضو مش قلقان. وشفنا بعد كده راندي اورتن داخل للمباراة، وابتدى عليه من ظهره جيمي اوسو وسولو سيكوا علشان يحاولوا ان هم يكون عندهم افضلية في المباراة. وبعد كده دخلوا الاثنين، ودخل ال اي نايت واي جي ستايلز، والمباراة اتلعبت 2 ضد 2، لان راندي اورتن كان خرج علشان يتعالج بعد الضرب اللي ضربوه للبلاد لاين. لكن شفنا اثناء المباراة عودة راندي اورتن، ودخل في المباراة ولعب برضو المباراة، وعمل ار كي او لجيمي اوسو وفاز بالمباراة، ثبت جيمي وفاز بالمباراة، علشان قبل ما يحتفل يجيله سولو سيكوا يضربه، فيتفق التلاتة ال نايت وراندي اورتن و اي جي ستايلز على سولو سيكوا. اي جي ستايلز يعمل فينومينال فور ارم على سولو، بعد كده البي اف تي من ال اي نايت، بعد كده ار كي او من راندي اورتن، ويضربوا جيمي اوسو بالسلم الحديدي، ويرموا سولو سيكوا على طاولة التعليق. يعني يبهدلوا البلاد لاين بكل صراحة. وكل ده واقف بعيد بول هيمن بيتفرج، ومسك التليفون وقال كول رومان رينز، اتصل برومان رينز، وانتهى العرض على كده. عرض كان ممكن يبقى أفضل، يعني حسيت إنه في بعض الحاجات كويسة، بس حسيت إن طول الموضوع أو العرض داير كله حوالين مين اللي هيكون العضو الثالث في الفريق مع البلاد لاين، وفي الآخر ما كانش في عضو ثالث. فحسيت إن دي ممكن تكون محبطة شوية، إن أنت باني العرض كله حوالين هو مين النجم اللي هيكون موجود معاهم، وفي الآخر مفيش نجم موجود معاهم، فبالتالي دي يعني حسيتها محبطة. لكن عرض مش سيء، لكن برضو مش ممتاز يعني. فتقييمي لعرض سماك داون هو 6/10. قولوا لي آرائكم في التعليقات، واشتركوا في القناة لو مش مشتركين، واعملوا لايك الفيديو. وبس، ده كان كل اللي عندي الفيديو النهاردة. أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.